نعم. صوبي لي شي قهوة. تاكل شي حاجة؟ ما قدرت تجيب لي غير الكارو من بيت الناس. واخا. بارك عليك. الله يرحم والديك. ليمونه. احمد شفتو ما جاش هاد الصباح. وهادي الوقيته ديالو، شفتو مازال ما بدا. قيل هذا دبر على شي bricole. هو احمد، هو هذا احمد خافي عليك وما كيزقل والو. انت كتزقل. هاك الله يعاونك. السلامة. فين غادي؟ نمشي لخدمتي. باقي الحال. كيفاش باقي الحال؟ انت خدمتي وانا ما نخدمش ولا؟ انت شمن خدمة؟ غادي رجلي من السبيطار، المرأة زاد عليها الحال. مسكينة. جلس جلس. انا هنا شهر عندها. هذا شهر السابع. يا هذا شي عفريت بغا يخرج قبل الوقت. من فمك ربي راني تتفايب بك، ولكن غتبقى تشرب معايا شي كاس ديال القهوة. لا لا خليني يلاه غنمشي للخدمة. شوف شوف راه على حسابي، ومن بعد نوصلك حتى للخدمة. وليت توصلني واخا سيدي. زينب، زينب. نعم. غادي نمشي نتقدى داكشي اللي خاص السيمانة. اذا دق شي واحد ما تحليش عليه، وهذوك الشراجم ما تخليهمش مفرعين. يا قلتي لي غديني نزور امي اليوم. ايه هي من بعد، من بعد. كيفاش من بعد؟ انت ديما كدير معايا هكذا، ما عرفتش علاش. صافي يا زينب، كلمة واحدة راني قلتها. شوف يا زينب، امك ماتت الله يرحمها. لا اشنو غادي تمشي تشوفي في المقابر؟ الحجر والتراب. خلاص خصك تنساي الماضي وتشوفي حياتك ومستقبلك شنو خصك. امي هي اللي عندي. كانت عندك، اما دابا راه ما عندك غير انا والله. الا خطاوك هاد الزوج كلاوك الدياب. شي وحدين كتعطيهم موبينات جداد وكيف كيردوهم لك، كلشي مشرط كلشي ملوك بحال كيدوزوهم في شرحه. عنبر، هذوك التيكيتات ديال الموبينات اللي قلت لك لصقتيهم؟ اينا تيكيتات اخويا رحموني. كيفاش خويا رحموني؟ انت فين ما كتكون مزبلة ولا مقفره كتبدا تقول لي خويا وما كدير والو بعدا انت كاع. شوف خويا رحموني الله يرحم لك الوالدين، منين نرجع نلصقهم خويا كاملين. منين ترجع؟ انت بعدا راك جاي معطل. شوف الله يرحم والديك اخويا الرحمن. اسيدي انا ما خو حد. واخا الله يرحم الوالدين، انا عندي شي غرض ضروري نقضيه. بغيتك الا سول فيا المدير ولا هذاك السكري دارت النحس قول لها ضراتو الدرسه ومشى يحيدها. شتي والله ما باغي تخدم بالله. شوف اخويا والله. اسيدي انا ما خو حد، الله يهديك. واخا رحموني، الله يخليك ما عز عليك. نمشي. يلا سير وما تعطلش. السلام عليكم. وعليكم السلام. اش تحب الخاطر؟ بغيت نكتب شي. مرحبا، تفضل. شي طلب ديال الخدمة؟ لا. هي باغي تطلق. لا انا مازال كاع ما مزوج، حشمت نقولها لك. ايه باين على وجهك مهموم، ياك ما رسالة غراميه. بحال الا علمك الله. شوف ولدي، البارح عاد جا عندي واحد مصاري قبو بحالك وقال لي بغيتك تكتب لي رسالة لمحبوبته، ومني سولته عليها قال لي ما كنعرفهاش، تنشوفها غير في المنام. لا انا كنشوفها وانا فايق، كنشوفها ديما من السرجم. من السرجم؟ انا بدلت الساعة اخرى ما تخرج عليا. لا قلت لك ما تخرج عليا سيدي، الله يبارك من كتافك. تبارك الله. وعليكم السلام ورحمة الله. اش حاب الخاطر اسيدي؟ كنقلب غير على الكتاب ديال الرسائل الغرامية. غنشوف لك لا باقي شي واحد. عندك الزهر، باقي غير هذا الكتاب. انت رسائل العشاق لمن يشتاق، في كاع داكشي اللي بغيتي. حاجة عطينا ان فيلم طانسيون. حاجة يا امك عطيني تيساع. يلا خرج عليا من هنا صافي. اش كتسنى؟ مزيان تبارك الله، بقيتي لي عتا. راه هي هذوك اللي بغيتي تلصقهم. وسير فك حريرتك مع هذاك اللصقه بعدا. شكون هو؟ المدير راه كيسول عليك. ناري وصلوها ليه؟ والله اسيدي بالله انا ما قلت ليه شي حاجة. يا ربي السلامة، غطيح لي الكرش عاوتاني. العنبر. شنو بغيتي انت؟ الف tension. شوف سير تتعلم تقولها واجي، يلا حفظها. invitation. الحاجة ياك لاباس؟ حاجة يا امك. ما تبقاش تقول لي الحاجة يا امي، انا امي ما شحال هادي، راه حيت كنحترمك. اش بغيتي نبقى نعيط لك؟ انا سميتي نفيسة ابنادم، وسير شوف المدير اش بغاك. اختي نفيسة ما عرفتيش لي يكون بغاني. وانا مالي؟ سير عنده هو غادي يقول لك مالك. واش درت عاوتاني؟ ابنادم سد الباب. واخا الحاجة. الله يبقي عليك. انا سيدي ثلاثة ديال الافلام des super-productions ولا première vision première sortie بحال باريس بحال هنا. ها واش بغيتي؟ ها وانا راه كنضمن لك 6 السيمانات ديال ال succès وديال ال complet. ودي الله يهديك، واش كضحك عليا ولا كضحك على راسك؟ تا هما قدام الشركة ديالك ب5 ديال الدراهم. اخويا، راه ال piratage راه سالنا مع السينما، راه قتلها. كان هي ما هضرتي، والله سيدي ما كتزيد فيه، واسمح لي كتزيد فيه. وانت اخويا، انا سيدي، انا اخويا، ياك هادو هما اللي جاو من باريس؟ ها انا اخويا، وراه اخويا تتمونطاو هنا عاد كيمشيو للميريكان. مصيبة هادي، واش غنديرو حنا دابا؟ ايوا حبدا سيدي اخويا، حنا راه حنا لقينا الحل. راه القاعات السينمائيات ديالنا كلهم بدات تتسد وحده ورا الاخرى. لا اله الا الله محمد رسول الله. واش غنقول لك، الهضرة كثيرة والسكوت احسن. بغيتيني اسي بن كيران؟ تا سير حيد عليا، سير حيد عليا من هنا، تنبغيك ولا نعيط لك، سير حيد عليا. لا لا، خلي خلي، انا غنخرج، انا غنمشي، انا غنمشي، غير خليه يدخل. ايه، والافلام؟ من بعد ان شاء الله نتصل بك، حنا على اتصال. تبارك الله عليكم. تبارك الله عليك. اعانك الله. الله يعاون. السلام الحاج. زيد لهنا، زيد، هذاك وجه النحس، دخل. شنو درت؟ ما درت والو. راه هذه هي المصيبه، هو انك ما كدير والو. جلس. غير بلاش. جلس، انا غادي نكلفك بمهمة سرية بزاف، واذا نجحتي فيها ان شاء الله غادي ننجح فيها. خليني نكمل. اذا نجحتي فيها مريضنا ما عنده باس، فشلتي فيها والله العظيم لا فلتك. هذه تقنية جديدة وعندها يعني غتكون ناجحة في المستقبل، وخديت يعني هاد الاصدقاء بهاد الجوج ديال الكاميرات نقدر نشتغل rapidement، يعني بالزربه، وكنربحوا الوقت يعني بهاد التقنية الجديدة نتاع deux caméras. زين، زوينة هذه. اش هاد الصداع؟ مهم، صباح الخير. صباح النور. غير صبحت شوية فرحان. عرفتي شنو حلمت هاد الليله؟ حلمتك مشيتي لقبر النبي. ان شاء الله في حياتك. الله يعطيك شي حجه، الله يعطيك ما نويتي في خاطرك. امين. ودعي معايا. الله يرضي عليك. دعي الله معايا، يجيب لك دعي شي معايا. عروسه. امين امين امين. اشنو دركتي تما؟ ما دركت والو. قلت لك اشنو عندك تما؟ ما عندي والو، راك ديما موسوس انت. واش غتوريني شنو عندك تما ولا غندير يدي؟ لا هادشي اللي بقى خاصنا. ها؟ هادشي اللي بقى خاصنا، الحب والغرام. كتخرجي من ورايا. لا والله ما خرج. منين جاتك هادي؟ راه معاك كنهضر، منين جاتك هادي؟ بعد مني، تفرق عليا، ماشي شغلك فيا. ماشي شغلي فيك. مزيان. شوف يلا جمع حوايجك ودركي كمارتك عليا، نشوفك علاش قاده. كتسحبك العروبية هادي، راه الدار البيضاء هادي واجرك على الله. يلا خرجي خرجي، الا ما يشدوك الضباع ويشرقوا لك لحمك ويلوحوك بحال الجيفه. يلا جرب ورد عليا الخبار. عندك اخويا تفلت لي. تفلت ليا؟ هي انا كنلعب. علاش قلت هاد ال permis نحرقو؟ قول لي بعدا علاش انت تابعها؟ انت مالك ياك مخلص؟ ايوا سوق واسكت. كيفاش؟ لا لا انا مسكت ما مزوق فيك اخويا، ما توقفش غتفلت منا. انا خويا انا ما خو حد. الله يرحمه، مراتي وكنشك فيها وغيتبعها. هذيك مراتك انت؟ وعلاش لا؟ سير الله يرحم الوالدين. هاد الكورسه راه طوالت، كاع اللي ضربنا غتحسب عليك. ومعلومه ما تحسب عليا، انت غير سير. كتسول على شي حد هنا؟ لا. شكون هو؟ ال pharmacien. بالك شي pharmacien هنا؟ اسمح لي، وقيلا قالوا لي الزنقة الاخرى. اللي شافك هكا تقول غتقابل مع محمد علي. باش هاد ال sac داير عليه بحال وجه المبودر، ما غنطلق منه تنبرد جنوني فيه. قصة هاد المبودر كاع ما بغات تسالي. ما غتسالي غير بيا ولا بيه. والله ما تكسب العقل، لا انت ولا هو معاك. شي لا ما بعدش من صحتي وصحة مراتي عمري غنتفارق معاه. واش نسيتي باللي كان مزوج بها هو قبل ما تزوج بها انت؟ كانوا ما بقاش، هو اللي ما عرف ليهاش. انا غادي نخليك هاد الساعة، مراتك ما بقى ليها والو وتجي. مراتي بيت عند امها اليوم. هي غنقصروا هاد الليلة. ماشي غنقصروا، غنقصروا ونقشروا. ليمونه واحد القهوة خفيفة وبالزربه. القهوة خفيفة عليك ليمونه، هذيك القهوة زيد عليها وحدتين وعلى حسابي. على حسابك ياك ما طحتي على شي كنز. بحال هذاك الشيء. البنت بدات كتروم، بنت السخشم. لحت عليها واحد الحجرة وهي تطيح. ضربتيها بحجره؟ لا، هذيك البرا اللي كنت كتبت ليها درتها في حجره ولحت عليها، قراتها وهي تطيح. ها كي جيتك؟ علاش كتضحك؟ علاش كتضحك؟ والله الا انا احمق اللي كندوي معاك. اش خصك العريان؟ خاتمه مولاي. افيق من القلبه وبركة ما تحلم. علاش اخويا؟ اللي كيحلم يكمل دينو ويدير مرا وعشيش كيحلم. مرا وعشيش في هاد الزمان كيخصهم الفلوس والخدمة ديال الصح. وما تعرف تكون حتى هي برزقها. عرفتي شي يجيك مليح؟ بدل عليا هاد الاسطوانة. خذ شيش خذ. لا لا فينا فرطت. بخير. اخلي عليك هذاك، راه لقى واحد خيتي اللي غتقزب ليه الجناوح. وديما كيقول لنا لقيتي وما شفنا والو. لا لا، هاد المرة بصح كتبت لها واحد البرا قراتها وهي تطيح. ضربها بحجره حتى طاح. لا لا لا، انا عندك اللي وصلتها هذيك البرا ودابا راه تكون غير كتخمم فيا. حتى هذه ديما كيقولها لنا وما شفنا عندك والو. لا هاد المرة بصح شوف، نتوما لا كنتو صحابي حاجة وحده، دعيو معايا. يا ربي تعطي شي وحده اللي تغرقو. يا ربي تغرقني؟ تغرقك ولاد وقول امين. سير والله الا انا نحمق. عنبر وعنبر، اجي خلص غير هادشي. ياك قلتي غتخلصها على حسابك. شريف السلام عليكم. شو كاين؟ اسمح لي لو وقفت لك في الطريق، انا جاركم اللي ساكن في هاد الدار، خدام على قد الحال ومقطوع من الشجرة. ومن بعد؟ بغيت نخطب بنتك على سنة الله ورسوله الا قبلتوا عليا. قولي انت هو. انا هو. شكون؟ غادي تزهق من قدامي، واذا عاودتي وريتيني كمارتك غنخسر عليك. الله يخليها سلعه تفو على كنس. لا الشريف انا ماشي كنس، انا راه غير كلكم سلعه وحده وما عندي بنت الزواج هي 16 صافي. اسيدي انا راه انت حسرة وقليل الحياة. كلمة وحده غنقولها لك، الا غادي تعاود توريني كمارتك هنا غادي ندير فيك شرع يدي. يلا غبر. يلا اش باقي مازال وقت كدير عندي هنا؟ هذاك خونا الله مازال تابعني. الله يرحم والديك. انا مزوك اخويا الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. شكون اللي كاري؟ ما كاين حتى واحد. عرفتي الا كذبتي غادي ندمر. لا ما كذب اختي، رغبي والله. هي خاصها الله يرحم والديك. اش قلتي لي؟ ما قلت لك والو. قلتي لي انا جاي كنقلب على شي pharmacien، ودابا علاش جيت كتقلب على شي سبيطار؟ الله يرحم والديك اخويا، انا مزوق انا مزوق انا مزوق. قول لي شكون اللي كاريك، ولا مشيتي حتى كذبتي غادي ندملتك على حياتك. ما كاين حتى واحد والله، ما كاين حتى واحد. هو. لا. باها؟ لا ما كنعرفوش. بقى غير راجلها، راجلها، راجلها ياك؟ ايه راجلها، راجلها. ولا قال لك تبعها؟ قال لي راجلها. ولا شفتيه اش غادي تقول ليه؟ ما نشوفوش، ما نقول ما شفتهاش. غادي تقول ليه مراتك مرا مزيانه واخا محترمه وداخله سوق راسها. الله يحفظها. انا شفت منها غير الخير. واخا غنقول له مراتك مزيانه وما شفت منها غير الخير، ما تضربش. يلاه نضرك على وجهك. واخا الله يرحمه. الا مشيت شفتك مرة اخرى غادي نخبرك في السيلون. واخا. فكرتيني في المسيد، شوكو كنت بحالك والله ما نخليهم يوصلوا رجليا. منين يدوروا بك جموله بحال هذوك قول لي غادي تقدر تهضر. وانا بعدا فين حسيت براسي تنقد راسي رجلي مهزوزين. وزيدون هذاك صاحبه وقيلا غيكون commissaire ولا خدام مع المخزن. باش عرفتيه commissaire؟ قال لي الا عاود تقبضت تماك غادي ندخلك للسيلون. ولكن انني حمار، اش داني نتبع مرت الراجل؟ عرفتي اش غدير؟ ما عندك ما دير بهاد الخدمة، بدلها عليك. كشتي دابا الخدمة غير كتسناني. عقلت على هذيك المراة اللي كنت كنعاود لك عليها، اليهودية اللي تنبريكولي عندها. مالها؟ كانت قالت لي باللي محتاجه شي واحد. وانا اش غادي نخدم عندها؟ اي حاجة، تسخر ليها، تصوب بيها، المهم انك تخدم. وانا كنعرفها مرا كبيرة وغادي تهلا فيك، وزايدو ما نخافش عليك، كنعرفك كتطرق المسامر. عبدي اخويا حماد، مسامر هما اللي في رجلي دابا. يمي يمي يمي. راجل قداش وكياكل الفلاقه. كشتي رجلي وكنرغب فيهم. شحال عملتو في التريومف البارح؟ 35 بلاصة، ولكن في الليل ما خدمناش. علاش ما خدمتوش في الليل؟ ما جا حتى حد. والسينما ريف شحال عملتو؟ 70 بلاصة. الحماق هذا، شاروخان و70 بلاصة. الساعة من برا، تفضل. انت من بعد نكملوا هذا الشيء. نوض نوض سير. سامبر جلس تفضل. انظر كاين شي اخبار؟ السي بن كيران غير اسمح لي، انا هذيك الخدمة ما نقدرش نديرها. سامبر انا ما عمري تصحابني انت خواف لهاد الدرجة هادي. لا ماشي خواف، ولكن هذيك الخدمة ماشي ديالي. ماشي ديالك؟ واش اللي ديالك؟ طمناك وكل نهار جايب لي سباغ. ها؟ اقولها من الصباح، قول لي باغي شي زيادة يا الكافر بالله. لا لا سي بن كيران ماشي زيادة، ولكن الله يرحم الوالدين عافيني من هذه الخدمة. نعفيك؟ ايوا سيدي غادي نعفيك، ولكن غادي نعفيك من الخدمات بجوج، من هذه ومن الخدمة العادية. لا سي بن كيران ما تبقاش تطلب بيا هنا. لا اي خدمة نديرها غير. اعطيني اتساع. الله يرحم والديك. اعطيني اتساع، دير الهضرة، اعطيني اتساع. يلا حيد عليا. سير اسيدي حيد عليا من هنا. سير اسيدي. الحساب ديالي. سير الحساب ديالك غتلقى عند نوفيسه. سير حيد عليا من هنا. مزيان تبارك الله. اجي عاوني في هادو نبلاصيهم لداخل. غادي نبقى لي من عاونك، انا غنمشي بحالي من هاد الخدمة، وناقص من الخدمة ناكلو عليها العصا. نمشي ناخذ حسابي من عند نوفيسه. اياه شحال هادي قلت لك راه ما بقاتش عينك في الخدمة. كاينه رشا؟ ايه. قول لها عنبر. لا لا رشا، واحد السيد سميتو عنبر كيسول فيك. قول له يدخل. دخل دخل. بسم الله. هو عنبر صيفطك حماد. جلس، جيب شي حاجة ما نشربو. ايوا حماد شكرك ليا بزاف. شنو كان شغلك؟ انا ما خليت فين ما خدمت، كيقول لك 7 الصنايع والرزق ضايع. انا خدمت في الفران، وخدمت كنسرح القوادس و serrure، وفي واحد القهوة، وخدمت كنعلق الفيشات ديال السينما. عندك شي فاميليا؟ في العائلة وكل واحد مليح في خدمته. عندك ال permis؟ عندي يا شريفه، عندي من 98، حتى انا كنت خدام في واحد الهوندا عند واحد السيد سميتو بوشعيب، ومني مات الله يرحمه الورثة باعوا هذاك الشيء كاع اللي كان عنده وشتو الخير وباعوا حتى الهوندا. ايوا قلبي كيقول لي باللي انت ولد الناس. انا بغيتك تخدم معايا باش تسخر لي وتبدا تخرج معايا في الخرجات ديالي. السكنة والماكله والشراب عليا، و1000 درهم في كل شهر، ونهار في الاسبوع الراحة ديالك. تبارك الله بركة، الله يخلف عليك. الله يرحم والديك. هاك هاد البركة. لا لا لا، مازال ما خدمتش. لا باغي خويا. لا الله يخليك. حبا تقلب لي الحالة ديالك من بعد. تفضل تفضل. الله يكثر خيرك يا شريفه. ايوا الا كنتي موافق من غدا اجي. موافقة لاله، علاش ما نوافقش؟ ايوا سير جمع حوايجك واجي. الله يرحم والديك، بسلامه الشريفة. غدا ياك ان شاء الله. ان شاء الله. حليمة بسم الله، فلوس الكراي كتساليني. لا ولدي خليت اتساع. لا الحمد لله مستورة ام حليمة. ايوا عنبر سخيتي بينا، فين غنلقى بحالك؟ ما فيك لا صداع لا هراج، ولفتك بحال وليدي وما سخيتش بيك. حتى انا ما سخيتش بيك ام حليمة، انا ما غنساش الطويجنات ديالكم الكويسات داتاي. شوف اوليدي هاد الدار ديرها بحال داركم، فين ما بغيتي تجي مرحبا بك على الراس والعين. حليمة هادو سعدية، لكن عنبر قول له يدخل. صباح الخير. صباح الخير يا سيدي. كاينه رشا؟ ايه موجودة. عنبر ياك؟ اه. دخل يا سيدي. انا سعدية. سميت امي الله يرحمها. اش كتجيك رشا؟ انا جارتها، كاري عندها في troisième étage. سعدية. دابا انت طلعي قبلي ولدك، وهذا هو اللي تبدا تعطيه الكره. ولا مشى تدق عليك ديك الشلاهبي ديال داك السمسار جري عليه، او قولها العنبر يجري عليه. ايوا غير دعي معايا الحاجة يعفو عليا الله من داك طلوع الدروج ومن داك الكلب ديال صوفيا اللي النهار وما طال وينبح عليا. ايوا الله يهنيك هاد الساعة. سلامه بنتي. صباح الخير الحاجة. عاد شفتيني؟ كي صبحتي؟ ايوا صبحت عيانه. هاك السوارد ديال ال meuble ديال بيتك، قبل ما تمشي جمع داك الجبل المكركر قدام ال meuble. واخ ولو. بارك. سميتي عنبر. عنبر، علاش كتقلب؟ غير شريفه قالت لي هاك الساروت وكاين شي بيت، بانوا لي هنا جوج البيتو. اجي نوريلك. انت مجوج؟ لا مازال. علاش ما تجوجتيش؟ غير باقي ما كتبش الله. ها البيت. فين الساروت؟ هذا هذا هذا. زيد بارك. عنبر. شنو هذا بيرو؟ كان بيرو ديال راجل رشا. دابا خصني نسكن هنا. ما تخافش، ما تجي فين تجيب حوايجك تتلقاها وكتيشعل. الله يرحم والدينا. نوريك بيت اخرى؟ واخا. يلا. الشريف الشريف، واش حنا كنجمعوا وانتم كتلوحوا؟ سير عطيني التسع الله يرحم الوالدين. ايوا كيف جاك هذا البيت؟ زوين زوين، الله يكثر خيرك لاله. هذا راه كان مكتب راجلي، كل ما كنتي شي عزيز والله ما نعطيه لك. حتى مريم مسكينه تعبت معايا ووجداتو. والله يرضي عليها، الله يرضي عليها. اجي نقول لك، هاد التصاورات اللي دايرهم هادو ديال السينمات، الفيشات. يعني انت خدمتي حتى في السينما؟ كنت كنعلقهم. انا لا، سبع صدايع والرزق ضايع. ولكن الا ما عجبوكش نحيدهم. لا غنخليهم، انا غنصيفط لك العشاء مع مريم. الله يرحم والدين، بلاتي نوصل معاك. شريف نعاونك الشريف. فاش غتعاوني اخويا؟ قضية شريف، لا هذاك كتب الله، هذاك كتب الله رزقك على الخاطر. ودابا لا عطيتك انا تهز هذه، انا اش غندير؟ لا تعرف. لا الله يسهل اخويا، الله يسهل الله يسهل. كتب الله معاون شريف، كاين الخبز معاكم. واش غنبقاو نطيبو حنا هنا تحت هاد الشمس؟ من هنا انا ما محركة حتى نشوفها. وإلا ما جات؟ قلت لك من هنا انا ما محركة حتى نشوف هذاك الديوتي اللي جا باش يقابلها. هذاك الديوتي دابا يعيا ويمشي بحاله. تقول واش بغات تعيا وتعيط لي نقابلها ولا تجي تسكن عندي. راسها قاصح. خرجتي ليها؟ لا يخرجك في شي مصيبة ان شاء الله. بدي عاوتاني بدي. هيا جات. خليك هنا. ماما جيت وما لقيتكش، قلت تسناك حتى تجي. شنو بغيتي؟ علاش ما تجاوبينيش في التليفون ماما؟ انا ما تحد الناس ولدوا الولاد وانا ولدتك انت السخطه. هذا السخار جديد. ايه والسخار جديد، لقيت الخير في البراني وما لقيتوش في دمي. علاش تتسدي البيبان في وجهها ماما؟ لا بعدي مني يا قلت ما باقيش تدوري بيا، عطيني اتساع. خليني غير نفسل. ما تفسل لي. لا لا ما نفسل لك. هاد المرة لا جات ديك الحلوفه ما كنتش هنا ما تحلهاش الباب. علاش الحاجة مالها؟ شوف انا ما حاجاش، هذيك خرجات كتشبه لباها، الطمع مع عينيها، بطا عليها وقتاش الموت باش تورثني. فنقول لك كانت ساكنة معايا وكترهبني وكتسرقني، خفت انا لا دير لي شي حاجة او شي سم او ما نعرف. طول عمرك الحاج. انا ما حاجاش. ومريم فين هي؟ مشات تشوف عائلتها والسعديه واخا وحديها وعندها الوليد، ساعة ساعة كتهبط تعاوني. على راجلها فين هو؟ مات هادي عام. نوصيك الله يرضي عليك اولدي ما تقزرش عليها. لا لا لا. ونوصيك على واحد الشطماطه ساكنة في l'appartement ديالي، لا تاخذ منها الكرا وعينيك محدورين. واخا كوني هانيه الحاج. نقي عافا ولدي معاك هاد البسله. فكرتيني صاحبك حماد راسك صافيك. اشنو قال لك؟ قال لك الا كان عندك الوقت دوز لعندو يشوفك. بالحق قلت له حتى يدينا للمقبره نزور. واخا الحاج. تبارك الله عليك، والله الا كتنقي الخضرة ما تنقيهاش مرا. ورا 10 سنين ديال تزوفريت ياك. هذا راجلي الاول، الله يعمرها دار، الزين والقلده والضوء والفهامه. انا ما تزوجت عليه حتى وفى على موتو 3 سنين و6 شهور. نبغي لما نموت نتدفن حداه. والراجل الثاني القبر ديالو في العرايش بوه وما دوز عليا ودوزت عليه. والثالث مشى للحج ومات وتدفن تما. يلا دوز عفاك ديني للبحر، الهوا ديال البحر كيوافقني. نعم. ايه يا دنيا، وكان البحر يعقل لا حكى شنو كان كيدور مع المرحوم ما بين الرمل والصخر. والله يرحمه. رشا غنمشي ندير شي دويره ونخليك مع البحر. ما تبعدش بزاف. لا ما نبعدش. تبدا تعاود لي على الشادة والفاده علينا. شفتي هذيك امك؟ والله لا صورتي منها حاجة، راه جلده. جلده هي امك انت نيت. وملي انت عزيزه عليك هكذا قابليها انت نيت. على انا كرهت، هي اللي ما بغاتش. انت امك ما كتلاقاوش بزوجكم، راسكم قاصح. هادي عندك فيها الحق. صح رشا، انا مشيت ما نسيتي والو. وغير سير. صح. اجي اجي اجي، عندك شي البزه اللي في الركنه؟ لا. قول له صيفطاتني رشا. والخضره شريها مزيانه، وشري ال dessert مزيان، عندك هذا غيسرون. وانا كنعرف. لا لا كوني هانيه. وسير الله يرضي عليك. والبطيخ لا لقيتو نجيبو تا واجيب حتى الدلاح. حليمة لاباس؟ لاباس ولدي. هاكي هاد البرا جات العنبر. عنبر تحاول من هنا، ما بقاش ساكن هنا. تحول؟ تحاول. اجي اجي، راه ديك البرية كنعرف l'adresse، دابا نوصلها له. هاكا لاله حليمة بارك الله فيك. وبالسلامه. وحماد فينك؟ اش كدير هنا؟ وانت كتشوف خويا كيتقدى وكيصوب، واش غندير؟ فين هاد الغبور؟ غير مع الوقت، راك عارف خوك مولا بنيتات ويبقى الرابعة في الطريق. ويلي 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 ويلي. فكرتيني، عاد كنت عند الحاجة صوبت لها شي ردويات وعلى وجهك ما خديت منها حتى ريال. الله يرحم والدينا. قول لي عجبك الخدمة؟ ايوا اش غنديروا؟ قابلين وصافي. الواحد كيغسل المواعن ويقشر البطاطا وتسالي الحاجة، واش غدير؟ اي حاجة كتقشر بها الدراهم ما تقولش عليها لا. شوف غدا في العشية جيت تتعشى معايا. علاش لا؟ ايوا الله يعاونك، الخدمة كتسناني. الله يعاونك. بسلامه. سلام على الحاجة. تهلا في ال traiteur. اييه فين هي ديك الايام؟ فين هما هاد ولاد اليوم اللي غيذوقوا هاد الغرناطي؟ فين هو الذوق؟ قول لي خوانيتا، ديك مسخوطه بنتي باقي كتصل بك؟ ايوا واش غنقول لك الحبيبة رشا، هذا اكثر من عام ما سولات. ايوا الله يهديها. الله يهديها، متبعة اخباري من بعيد، بطا عليها وقتاش نموت باش تورثني. خرجت لباباها الراس القاصح والقلب اللي ما يرحم. الله يخليك ويا الله يخليك، لا ممكن تساعدك. كاينه وحده اخرى. بارك الله فيك سيدي، شكرا. De retour chez moi. حطهم لي الله يخليك في الصالون، عذبتك معايا. واش كيعيطوا لك؟ انا صوفيا femme d'affaires. وانت؟ عنبر. Concierge جديد؟ لا انا ماشي concierge، انا خدام عند الحاجة. شكون الحاجة؟ مولات رشا. D'accord، هاك هاك البركة. لا اخي خليك، بلاش والله، بلاش بلاش. الله يخليك، غنحتاجك مرة مرة باش تخرج لي زيتون. شكون زيتون؟ Mon petit caniche. واخا سد معاك الباب الله يخليك. واخا ميرسي. صافي ما بقيتي وليتي والو؟ لا صافي c'est bon merci. Bonjour, Excellence. Ouf, je suis très fatiguée parce que je viens d'arriver chez moi. Non, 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 ne vous inquiétez surtout pas. J'ai toutes les marques, tout ce que vous voulez. Tout est signé. Hein. D'accord, Excellence. Avec grand plaisir. Au revoir. الله يوصلك على خير. اللي يخطيك وبطوال عمرك ان شاء الله. بارك الله فيك. عنبر جابك الله، حنا نقدم لك السنيورة خوانيطه باش لما نصيفطك تسخن ليها تعرفك. ايوا توصلي على خير. اللي يخطيك. حاجة الصور ديال الطوموبيل باش هما هناك فوق الطبلة. اجي فين كنتي انت؟ كنت عند هادي صوفيا، هزيت لها شي تقل. دورات معاك؟ عطاتني 20. 20,000 فرنك؟ لا حاجة 20 درهم. 20 درهم؟ لا لا على زقرامه. شوف هاد المرة الا ما عطاتكش شي ما تعاونش تعاونها. واخا انا نمشي نغسل الطوموبيل. ايوا سير رد بالك منها، راها عينيها فالتين وانت اكثر منها. لا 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 ما كان هي عيني بلاصتهم والله العظيم. لا الحاجة والله العظيم. سير سير. زهره زهره. كولو. الله يجعل البركة هاك اختي. شكرا اختي زهره، سمحي لنا عذبناك. مرحبا بكم. صاوبي لنا شي كاس ديال اتاي يكون دايزو الكلام. نو تصاوبوا انت، خليني نمشي نعشي البنات راهم بغاو ينعسوا. راه انت اللي بغيتي تنعسي ماشي البنات. محمد رخف على مراتك اصاحبي، راه متقله. الحمق اللي كيسخر المراة الحاملة كيدي لاجر. وبارك عليك اخويا حماد، ثلاثة البنات فين زايد؟ غادي نبقى تابع الولد تابع الولد حتى يجي. لحقاش انت ما كتهزهمش 9 شهور في كرشك. وشكون اللي كيصرف عليهم؟ وفوق هادشي راه كله برزقو. خباك صاحبنا غيهرب علينا. شكون هو؟ نوضوا تعشاو باش تنعسوا. علاش فين غتمشي؟ غادي نمشي لطنجه، جاب الله واحد الخديمه. مزيان وصافي غتسخى بينا. شكون اللي يقدر يسخى بصحابة؟ ولكن الله غالب، طرفت الخبز هذا اخويا عنبر. ايوا الله يسهل عليك. عنبر ما تقلقش، ها عمر معاك وطنجه قريبه. ما قلتلكش ال patron اللي كنتي خدام عنده السينما طلق مراته، تزوجات لك واحد خينا لاباس عليه. وشكون قالها لك؟ ما في خبركش انا خدام عندهم. شنو خدام؟ garde corps. بحالي. بحالك؟ حتى انا garde corps ديال رشا. نتصوت نتصوت. هيا غتجيبو زهره. الشكاره ديالك فيها الكتوبه. يلا وشرب العصير ديالك باش تولي صحيح. شرب. انا صحيح. معلوم انت صحيح، على انا بلا بيك كنسوى شي حاجة. واشرب. الا كنتي صحيح غتكمل الفطور ديالك كامل باش تمشي للمدرسة. واش انا نمشي بوحدي؟ وياك انت صحيح، الرجال بحالك راه كيمشيو بوحدهم. انا كنغلب حتى عنبر. معلوم كتغلب عنبر. يلا شرب. عنبر عنبر. صباح الخير اختي سعديه. صباح الخير. صباح الخير ادم. عافاك دير لي ادم المدرسة، راه تعطلت على الخدمة. واخا؟ واخا. شوف منين يرجع على الغدا ديالو فوق الطبلة. كوني هانيه اختي سعديه. bisous ماما. سلامه. نمشيو. شنو؟ ها نهزك؟ انت طماع انت. نهزك والحلوه. يلا سمع هذاك المسخوطه، ما انا امك مالتي بنتي، راكي حشمتيني وحمتيني، الحشيش قضى عليك وانت بغيتي تقضي عليا، وانت يا داك المحشوكه جيب لي الدواء ديالي والماء وشدي عليا داك الراديو خليني نرتاح، ولا شتي داك المسعود لتحت عيطو يجي عندي. خليتي عطيها غير الغوت. Allez-y, Tony, cours, cours, cours. Welcome home. Comment tu trouves mon chez moi? C'est joli. Ah ouais, tu aimes? Oui. Sympa. Mets-toi à l'aise. Assieds-toi. Tu voudrais boire quelque chose? Oui. Ouais, ouais. اختي شوفيها غير على الزبل عندي. تنبع تنبع تنبع. لا ماشي الزبل. فلوس الكرا. تا هما تا من بعد حتى الغدا. D'accord, bye bye. يلا يلا. قولي لي بنتي، واحد السيد اسمه عنبر ساكن هنا؟ شكون انت اللي كتسولي عليه؟ انا جارته القديمة. ما عرفتش من خرج. هاكي الا جا عطي هاد البرية. واخا. لطيف يا لطيف. مريم مريم. لا انا جيت. ايت العنبر. لا ما لقيتوش. لا واحد المرة جات وقلت لي هاد البرا. سيري انت لشغلك. مريم اجي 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 انت بعدا، ما كتحشمش لما نعطيتي l'adresse ديال الدار. تا واحد تا واحد. وهذه طاحت من السما، جابتها لك واحد السيدة اسمها حليمة كنتي كاري عندها. حليمة عرفتها. ماشي قلتي انت مقطوع من شجرة؟ انا مقطوع من الشجرة، ولكن هاد البرا. ايوا قرا عليا قرا. خليتها نكون بوحدي ونقراها ونجي نقول لك شنو فيها. حياني عليكم يا الرجال، انا اللي كنعرف بحركم. خاصك شي حاجة؟ ما خصني حتى حاجة، بعد مني. سلام تام وبعد. قد تفاجئك رسالتي. أنا الفتاة المحتجبة التي كانت تسكن بجوارك. لم يكن بإمكاني أن أتكلم معك، فزوج أمي رحمها الله كان قاسيا معي، وحين علم باهتمامك بي سافر بي إلى مدينة برشيد. لقد حاول أن يغتصبني عدة مرات لكني قاومته. أصبحت أصاب بانهيار عصبي من حين لآخر، لا أستطيع الخروج للقائك. أريد حلا. زينب. قدر هذه العائلة أن تنجو من القصف والإرهاب وأن تلحق بغيرها من العائلات المهاجرة، وقدر هذا الطفل أن يكون أفضل حالا من غيره من الأطفال الذين لم يحصلوا حل عنبر. خلعتيني يا صاحبي. صاحبي المبودر وصحابو جاو كيقلبوا على الصداع. دخل. لا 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 غير خليني، خصني نمشي. غير سالت على رشا خويا. بغيتك تعاوني في واحد القضية ما كاينش اللي يعاوني فيها من غيرك. وشنو كاين؟ هذيك البنت اللي كانت ساكنة قبلتي في الدار الاخرى. مالها؟ خويا صيفطت لي برا ومكرفس عليها هذاك الراجل ما، وقالت لي نعاونها وبغيتك تمشي نشوفوا معاه شي حل. وليني يا عنبر، واش انا طرزان؟ راه كاين قانون في هاد البلاد اصاحبي. وشنو الحل انا؟ مريم مريم. نعم لالا. وفينك مريم؟ انا لالا. فين هو هذا؟ السعود هذه باقي ما فاق. لا لا انا عييت من فيق فيه ما جاوبنيش. ياه دوزي نشوفوا شنو كاين عنده. واخا لالا. عنبر عنبر. شكون دار فيك هذا الشيء؟ زيد زيد الحاج. كيفاش نزيد؟ اش غادي نزيد؟ عينو مضروبة ما فيها ما يتشاف، هو كيقول لك ما عنده حتى حاجة. دابا غير اجيني للصراحه، قول لي شنو طرا. انا نجيك. ايوا قول. انا كنت ناعس ما عليا ما بيا، ولكن في الصباح منين نط لقيت راسي ازرق كلي مدكدك مدكدك مدكدك. ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. سير بنيتي الله يرضي عليك، جيب شوية ديال التبخيره نبخرو بيت عنبر. واخا لالا نبخرو. ولا لا غنقول لك عاد ما يجيوكش الجنون بهاد الويل وهاد الطلم اللي داير لي هنايا. لا غير التبخيره وصافي. تبارك الله على زومبلا. والله الا خلعتينا عمار. غير انا ما تخافش. صحابني شي واحد من دوك النحاس جا باش ينتقم. مزيان الواحد يحضي راسو. دابا راك دخلتي معايا في المعمعة، خصك تحضي راسك في الطريق وفي السوق وفي اي بلاصة. والله الا ندمت اللي درت هادشي كاع، انا ما قادتش عليه. اصاحبي انت راك راجل، والرجال ما عمرك كدار بها. ما عندي ما نسالك، bagarreur مع راسك. ودي من bagarreur. عرفتي الا جيت عندك اليوم؟ عندك تقول لي عاوتاني شي مقرة اخرى. اسمع، انا جيت عندك حيت جيتي عاونتيني البارح، وانا جيت نعاون خويا اليوم. وفاش؟ غنمشي معاك لبرشيد. الله يحفظك ليا. انما خويا غتعطيني غدا وبعدو، وهانا معاك نمشيو نفضوا الحرير ديال داك خينا. لا داك خينا خليه ليا، انا نفضي ليه حسابه. يلا انا مشيت. بارك الله فيك. يلا تهلا. السلام عليكم. الله يخليك يا موسى. عنبر هيا. دق. اجي ماشي حسن نعيطوا للبوليس. تشمن البوليس اصاحبي، غتدق ولا لا؟ خويا لا ما تبرزطونا، راه ما كاين حتى حد. على فين مشاو؟ الدريه راه في السبيطار ديال الحماق، والراجل راه هرب. هرب؟ اجي علاش هرب؟ راه تعدى على الدريه وبات ما صباح. انا مالي، انا عارف. وانا وفين غيكون مشى دابا؟ والله يرحم لك الوالدين راه ما عارف والو. انت اللي قول لي الله يرحم باك ما قول لي فين مشى. راه انا راه ما كنهضرش معاه، انا ما عارفوش، انا ما عنديش معاه. وما يمكنش تكون ساكن حدا وما تعرفوش، دوخ عليا. لا يا سعيد وما تدوخش، هو بعيد من هادشي عنبر. الله يرحم عنبر. يلا بيني وبينه والو يا صاحبي. انت مالك؟ ما يمكنش يا صاحبي ما يعرفش. السلام عليكم اشريف. كاين ما نقضيو؟ الله يرحم لك الوالدين، كنسولو على واحد البنت سميتها زينب. نجلس. يمكن لي ناخذ كرسي يا شريف؟ خولو. هاد البنت هادي وقتاش دخلت؟ والله ما عرفت فوقاش دخلت، المهم قالوا لنا راه هي هنايا. وشنو سميتها؟ زينب. زينب اش؟ زينب العنزي. زينب العنزي. عندي هنا سيدي زينب العبدي ماشي العنزي. زيد قلب الله يرحم والدين، راه يمكن تلقاها. بقى انا خدام معاكم. الله يرحم لك الوالدين. غيثبتنا الشهادة كاينه. سميت العنزي هو سميت راجل امي. اييه داك الكفر بالله. الله يرحم والدين، يمكن لي نشوفها. وقت زيارة سالا، راك شفتي ما كاين حد. الله يرحم بها الوالدين اخويا. احنا راه جايين من الدار البيضاء. انا مزوق فيك اخويا، ما تردناش، دير فينا هذا الخير الله يرحم لك الوالدين. سيدي راه كنقيلوا نديروا في الخير شكون يقرب به. اش سماك الله بعدا؟ سميتي فتواكي. سي فتواكي. نعم. حنا ما غاديش ننساوك. لا إيه. والله ما ننساوك. قرقوري. دي هاد الناس 304. تفضلوا. يلاه نوض. الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين. ما تعطلوش، اجي لهنا. رجعوا الكرسي لبلاصتو. الله يرحمك. ها هي. صافي شتيها ويلا. اجي ما تخافيش، ما ندير والو. نسيتيني انا جارك. زين ما تخافيش ما تخافيش، انا ما غنسمحش فيك. صافي نخرجوا من هنا. لا خليني نهضر معاها. صافي خرجوا. الله يرحمك، خليني نهضر معاها. زين انا عنبر، ما تخوتيش. صافي خرج. الله يرحمك. وصافي يا صاحبي، الله يرحم الوالدين. زين زين والله صافي خرج، عطونا التليفون. والله ما نسمح فيك. عنبر. رجع لها اخويا عمر، ما تبقاش تخمم بزاف. واش كان بامكانك دير شي حاجة وما درتيهاش؟ راه مكتب عليها اخويا عمر. ايش من كتاب يا عمر؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اسمع اخويا عمر، انا غادي نهضر مع الناس اللي خدام عندهم باش يجيبوها للسبيطار ديال الدار البيضاء. تكرفت عليها اخويا، شتيها كي ولات. رشا رشا رشا، ياك لاباس؟ خانة. انا خانة. ادم باقي فايق؟ فين ماماك؟ مريضة. دخل عنبر. اختي السعديه ياك لاباس؟ ما كاين غير الباس، تلوات ليا رجليا في هاد الدروج النحس. راسي راس المحاين. شتي هي زرقاء شوية. وفوقاش طراك هادشي؟ البارح في العشية ملي كنت جاية من الخدمة. واختي ما يكون باس. لا يوريك باس. عافاك عنبر عاوني نصاوب ديك الفاصمه. غير بشوية هكا. جيتي بغيتي شي حاجة؟ كنت بغيتك على ود رشا مسكينه مريضه بزاف، بغيت شي واحد اللي يوقف معاها ساعة حتى انت واحله في راسك. وانت كتشوف ما حيلتي الخدمة ما حيلتي للدار والولد، ودابا زايدها بالتوعات. مزيراش هكذا بزاف؟ لا. واش غديري في الخدمة؟ ما غاديش نمشي غدا، راه صوبت واحد شهادة طبية. صباح من جيت تدي ادم فكرني نعطيها لك تديها معاك للخدمة. واخا. كوني هانيه. صافي ما محتاجه والو. بارك الله فيك اخويا. تصبحوا على خير. اجي دابا نشوف داكشي معاك. رشا كي بقيتي؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اجي ما نخرجكش شوية تنفسي. ولي وتاني يا وليدي، انا ما نعشت حتى الناس بحال الناس، ما خصني غير الخروج. ونمشيو على الاقل للبحر، انت كيعجبك واخا تبقاي حتى في الطوموبيل. لا وليدي لا وليدي ما قادراش. غيرضي عليك عطيني كاس د الماء. واخا. عندي. صباح الخير. صباح الخير اختي سعديه، لاباس؟ فين ادم؟ ادم اجي يا عمو عند برجع. صباح الخير. بخير؟ وتهلا فيه. الله ودي عاد توصيني كنديرو بحال ولدي. وهكا باش تشري شي حاجة. لا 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 خذ. لا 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 والله ما نشد. لا عندك طيح بشوية. ناخذ الكليب. صباح الخير عنبر. صباح الخير اختي صوفيا. زيتون حس السميطه ديالو عندك يهربك في الطريق الله يخليك. ما تخافيش غادي نديرو بحال ولدي ياك زيتون. 21 درهم باش تاخذ الفرماج. الله يخليك. واخ يلا يلا غير كوني هانيه. ها زيتون. زيد زيد يلا. خليت لك الراحة ما يكون باس. عمدرا خاصها تمشي للسبيطار. ياك لاباس؟ انت ولدها؟ تقريبا. المراة كبرات والضغط عندها مرتفع بزاف. هاك هادي باش نعس في السبيطار، وهاد الدواء خذوا ليها دابا. واخا اتفقنا؟ واخا سيدي. انتي المجبوره مبرعه بحال في دار باك. شكون؟ شكون؟ حل بنادم. شكون بنادم؟ قلت لك حل. حيد المقرات حيد. هي هي السيد زيد عبد الوهاب حتى هو. ياك لاباس؟ شكون اللي مسكنك انت هنا؟ كيفاش شكون رشا؟ شوف غتجمع ليا الجوطيه ديالك وتدرق وجهك، غدا ما نلقاكش هنا. وفين غادي نمشي؟ عطيني غير شوية ديال الوقت. شغلك هذاك. انا. سمعتي؟ غدا ما نلقاوكش هنا. شاروخان. عنبر، ايوا قول غير صباح الخير. صباح الخير اختي السعديه. ويلي مالك على تغوبيشه؟ لا والو، غير شي شوية ديال العيا وصافي. ايوا واش نقول انا اللي وحدانية وعندي ولد ولا حنين الله رحيم؟ والله الا اختي السعديه الا كنقولها في الغيبة ديالك، الله يحسن عوانك. اش درتي مع رشا؟ سينات ديال ال contrat البارح. مزيان، حتى انا كيخصني نجمع حوايجي ونخرج من الدار باش نعطي صورة البنت رشا دايرة حاله. فين غادي تمشي؟ ما نعرف، واحد الراس كيقول لي نعاود نرجع عند الحليمه وصافي. وما نعطلكش، انا كنت دايز قلت نشوفك. الله يعاونك. Oui. شكون؟ عنبر. اختي صوفيا لاباس؟ جيت غير باش نقول لك اختي بسلامه، غادي نمشي من هنا. ستون مات عنبر. دخل دخل دخل، سد معاك الباب، دخل. الله اكبر. 5 ايام ما خرجتش من الدار. حوايج كاملين مشتي ما قداش نجمعهم. وكيفاش وقع ليه؟ L'associé est très bien introduit monsieur معلم الليلي، غير من نقطة. المدينة كاملة بدات كتبان ليا كحلة كحلة. مشى لماما تخبى في فاس. سبحان الله. La vie est belle. La vie est très belle. I'm in love with you, and in my dreams I've kissed your lips a thousand times. Sometimes you pass out time. دابا غادي يصوني tout de suite، غادي يهز كلشي liquidation، فهمتيني، وبالثمن اللي بغا. شتي؟ سير بدلو بصحتك، سير سير. الله يخلف عليك. بصحتك. ماتت. باش ديرها. ام حليمة. شكون؟ ام حليمة. شكون؟ العنبر، داير ولدي لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. توحشناك، اش هاد الغيبة؟ وغير مع الوقت، الله اعلم الى رجال البلاد عاودوا عيطوا عليا. والله الا بيتك باقي يستنى فيك. على ما سكن فيه حتى شي واحد. لا شحال الناس بغاة، ولكن انا خاطري ما ارتاح حتى لواحد فيهم. هي نجيب حوايج يا ام حليم. ايوا دخل بعدا دخل. لا ام حليم غير خليك، بحرا نجيب حوايج. هذيك السيدة اللي كنت ساكن عندها بنتها هبط عليها كنت دري عليا، والله يعاونك هاد الساعة. مساء الخير لاله. كتسول على شي حد؟ كلمي لي عمر الله يخليك. كتسول على عنبر؟ علاش ما بقاش ساكن هنا؟ كان ساكن هنا، دابا ولا ساكن في المدينة القديمة. ياك ما رجع للدار الاولى. واخا شكرا لاله. العفو سيدي. شوف الا شفتي عنبر قول لي قالت لك السعديه دوز عندها. واخا. السلام عليكم الحاجة. عليك السلام. الله يخليك بغيت نشوف عنبر. شكون انت ولدي؟ انا عمار صاحبه. ادخل ها وناس. واخا. عمار بسم الله عليك. منين دخلتي؟ هذا عمار واجرك على الله. خلعتيني يا صاحبي. واش باقي شي حد ينعس في هذا الوقت هذه؟ مزيان نيت اللي فيقتيني، كنت كنحلم واحد الحلمة ما فيها ما يتشاف. ياك بعدا عندي لك واحد المفاجاة، الا مشيت حتى قلتها لك ما غاديش تعاود تقدر ترجع تنعس. شنو هي هاد المفاجاة؟ زينب لاباس؟ شوية؟ اختي زينب بانت لي بحال تهدنات. دابا راه شاربه الدواء. دابا حاسه بيا كتعرفني شكون انا. كتشوف كتسمع، ولكن رد الفعل راه ما كاينش. وشحال غادي تبقى بحال هكذا؟ Ça dépend على حساب الحالات، شهر شهرين. De toute façon بدينا كنقصوا ليها الدواء بشوية بشوية. زينب لا بلا ما تخرب ليها، خليها بشوية بشوية حتى تولف. الله يشافيك. شكون؟ سعدية لاباس؟ الحمد لله. المفاجأة هادي. لاباس عليك؟ الحمد لله. دخلي. لا خويا زربانة. رشا قبل ما تموت كانت خلات لك هاد الأمانة عند خوانيتا، وأنا ملي تلاقيتها في الجنازة عطاتها ليا باش نجيبها لك. شي بركة. والله يعطيها الخير. كي جاتك الحومه ديالي؟ مزيانه. الناس شعبيين وظريفين واخا هكذاك. قالت لي خوانيتا بلي رشا مسكينه كانت باغا تكتب لك الثلث في الملك ديالها الساعة. اودي الحمد لله وصافي، كاعكم كتباتوا ليا. واش هذيك بنتها غتخلي ليا شي حاجة؟ اش اخبار ادم؟ توحشك. والله الا انا توحشتو، شحال جا عليه د الحلوة. تسناوك العشاء؟ واخا ان شاء الله. سلام. الله يرحم والديك. الو محمد، لاباس عليك؟ عنبر اخويا، مبروك ما تزيد عندك، والله الا فرحت ليك. لا الزهرة لاباس عليها؟ الحمد لله. لا بخير بخير. كي داير الجو في طنجه؟ مزيان. لا السعديه لاباس عليها. وعرفتي كنت تشوفني دابا وما تعرفنيش، وشهر وخان وصافي مفركس. لا السعديه لاباس عليها. اي والله ولقى اخويا شي وقيته تنجي عندك. لا والله تنجي عندك. الله يعاونك هاد الساعة، الفلوس يمشي. سلام اخويا. يا انس. هاي هاي هاي، اش هاد الاناقة؟ رايح عريس؟ شي شوية. ايوا سيدي ما بقيناش كنتقادو. بسم الله. اش قلنا؟ ودابا جات طيبة انا ناكلوها والاخر قال لي على راسي. شكرا. بلاتي فين ادم؟ ادم سيدي غضبان، قال لك بغاني ندير البحر. فين هو؟ ادم؟ ادم مالك ولدي؟ ماما ما بغاتش تديني البحر. ما بغاتش تديك البحر؟ انا نديك البحر، كتعرف تعوم. عرفتي اش غنديرو؟ غنمشيو عند واحد صاحبي حماد ساكن في طنجه، وتما كاين بحر كاع ما كيغرق. طنجه كاع؟ ماما قولي عمي بات معانا. علاش لا؟ ولكن قبل ما نمشيو لطنجه كراش نمشي نشوف واحد السيدة عزيزه عليا. واحد السيدة؟ واخا ما كاين مشكل. سمحوا لي نمشي نصاوب العشاء. هاك علاش كنتي وصيتيني، ولكن بلاتي قلع شنو هنايا؟ عندك تكون شي وكان. حلو تشوف، هيا تخرج لك.